بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم في قناتي عفاف هاند كرافت. النهارده هنعمل مع بعض كوستر جميل بكميه خيط بسيطه وبطريقه سهله جدا. انا بستخدم خيط الديفا للتزيين. كمان هنستخدم اللون ده، انا حابه اللون ده، احنا ممكن تستخدمي اي لون تاني. هنحتاج برضو ديفا لون اسود للتزيين في الاخر هنعمل بيه، هنشوفه مع بعض في الاخر. كمان هنحتاج خيط، انا هنا هستخدم خيط الصياد، هنحتاج منه شلة او اتنين. في الاخر انا هقول لكم كمية الخيط اللي استخدمناها اخر الفيديو. انا هنا هستخدم ابرة مقاس واحد، ابرة استانلس رقم واحد. نحتاج ابرة تنظيف سواء البلاستيك او المعدن. هتحتاجي ماركر او اي دبوس او حاجة تعلمي بيها الغرز، بداية الغرز بتاعتك. بسم الله الرحمن الرحيم، نبدأ. اول حاجة هنعملها، هنركن الحاجات كده على جنب. اول حاجة هنعملها ان احنا هنبتدي نعمل دايرة. بسم الله الرحمن الرحيم، بنجيب طرف الخيط وهنبتدي نعمل هنعمل 2 سلسلة. عملنا عقدة البداية اهو، هنعمل عدد 2 سلسلة، 1 2. هندخل في هندخل في السلسلة رقم 1. رب يكون الشغل واضح. وهنبتدي نعمل 3 سلاسل ارتفاع، 3. هعمل عمود بلفة وهدخل في السلسلة وهبتدي أعمل 12 عمود، هتجاهل 3 سلاسل ارتفاع. ادي عملنا أول عمود. كده ده العمود رقم 3. 4. طرف الخيط ده بيبقى معايا كده ماسكاه، ببتدي أعمل العواميد فوق بحيث يستخبى الخيط. كده عملنا كام عمود؟ نعد 1 2 3 4 ونكمل. حداشر، كده 12 عمود. شد الخيط كويس بحيث الدايرة بتاعتي تبقى مقفولة كويس، الخيط اللي تحت ده. هبتدي أقفل الدايرة، بتجاهل ال3 سلاسل الارتفاع وابتدي أدخل هنا في في ارتفاع أول عمود أنا عملته. طبعا لو انت بتتلخبطي يفضل ان انت تتعلمي بالماركر. بقفل بغرزة منزلقة وهبتدي ارتفع 3 سلاسل، 2 3، وهبتدي ادخل في كل غرزة ب2 عمود، بحيث عدد الأعمدة عندي هيبقى 24 عمود. بتجاهل طبعا ال3 سلاسل الارتفاع. كده عملنا 2 عمود في أول غرزة. في الغرزة اللي بعدها ببتدي أعمل 2 عمود. وهكذا لحد ما نخلص لآخر الدايرة. بعمل 2 عمود في كل غرزة.
كده وصلنا لآخر غرزة. لو جينا عدينا عدد الأعمدة هنا هنلاقيهم 24 عمود. باخد بالي ما اتلخبطش هنا بالغرزة اللي أنا برتفع منها عشان ما اتلخبطش واحط واعمل فيها عمود. بقفل الدايرة هنا، مش بقفل في سلاسل الارتفاع، بتجاهلها وبقفل في الغرزة بتاعة أول عمود أنا عملته، بقفل بمنزلقة كده. كونت الدور التاني من الدايرة، ده بقى شكلها. هبتدي ارتفع 3 سلاسل. في الدور رقم 3 انا هعمل ايه؟ احنا اول حاجة في الدور الاول عملنا 12 عمود، بخلاف طبعا سلاسل الارتفاع. في الدور اللي بعده عملنا 24 عمود بخلاف سلاسل الارتفاع. كنا هنا بنعمل تزايد في كل غرزة. هنا هبتدي اعمل غرزة عمود، والغرزة التانية تزايد، عمود تزايد، عمود تزايد، بحيث في الاخر هيبقى عندي 36 عمود. تعالوا كده مع بعض. ادي اول عمود، الغرزة اللي بعدها بعمل 2 عمود، اللي بعدها هيبقى عمود، يبقى عمود تزايد، عمود تزايد، وهكذا لآخر الدايرة. لو جينا عدينا الأعمدة هنا هنلاقيها 36 عمود. هنقفل الدايرة. قلنا دايما بنقفلها في أول عمود بدأناه بغرزة منزلقة، بندخل كده في حلقتين. شايفين حرف الفي بيكون على الإبرة أهو، وبقفل الدايرة بمنزلقة، وببتدي برتفع في الدور الرابع. احنا كده عملنا 3 أدوار. هنبدأ نرتفع في الدور الرابع. هنعمل ايه؟ هنرتفع 3 سلاسل، وهبتدي أعمل عمود عمود تزايد في الغرزة رقم 3. يبقى في الدور الرابع بعمل عمود عمود تزايد، عندي التزايد بيكون في الغرزة رقم 3. هبتدي أعمل أول عمود، الغرزة اللي بعدها عمود، الغرزة رقم 3 هي اللي هعمل فيها 2 عمود تزايد، يعني 2 عمود. هبتدي الغرزة اللي بعدها عمود، عمود رقم 2. ادي الغرزة رقم 3 بعمل تزايد. خلينا اظبطها، تزايد. الغرزة رقم 3 هي اللي بعمل فيها التزايد. أنا هنا وصلت لآخر غرزة بعمل فيها تزايد 2 عمود.
هبتدي اقفل الدايرة بتاعتي في اول عمود انا بدأته. طبعا لو انتي بتتلخبطي يفضل ان انتي تعلمي ارتفاع اول عمود. كده عملنا الدور رقم 4. هنبتدي نعمل الدور رقم 5. هنرتفع 3 سلاسل، وهنبتدي نعمل في كل غرزة عمود. عند الغرزة رقم 4 هنبتدي تزايد، يعني هنرتفع 3 سلاسل وهنبتدي نعمل أول عمود. طبعا لو انت بتتلخبطي يفضل ان انت تعلمي أول عمود اللي هو ده، ارتفاع أول عمود. ده لو انت بتلخبطي. ببتدي عملت أول عمود، بعمل في الغرزة اللي بعدها عمود، في الغرزة رقم 3 بعمل عمود، في الغرزة رقم 4 بعمل تزايد 2 عمود. بعمل في كل غرزة عمود، بعمل 3 أعمدة، يعني 1 في الغرزة اللي بعدها 2. ادي عملنا كده ايه الغرزة التالتة عمود، والغرزة رقم 4 بعمل فيها التزايد. ده بالنسبة للسطر الخامس. بعمل عمود، الغرزة اللي بعدها عمود، والغرزة رقم 3 عمود، والتزايد بيكون في الغرزة رقم 4 بعمل 2 عمود، 2 عمود، وهكذا لحد ما بخلص آخر الدايرة. أنا هنا وصلت لآخر غرزة، هبتدي أعمل فيها تزايد 2 عمود. لو جينا عدينا الأعمدة في السطر رقم 5 هنلاقيه 60 عمود. بقفل الدايرة في أول عمود أنا بدأته، بتجاهل 3 سلاسل ارتفاع. هبتدي السطر رقم 6 هعمل ارتفاع، هرتفع ب3 سلاسل، وهبتدي أعمل عمود في كل غرزة، عمود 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 عمود. في الغرزة رقم 5 هبتدي أعمل تزايد. تعالوا كده نشوف مع بعض. في الغرزة رقم 2 عمود، ادي الغرزة رقم 3 عمود، الغرزة رقم 4 عمود، وفي الغرزة رقم 5 بعمل 2 عمود. كده عملنا 3 أعمدة. العمود الرابع، وفي الغرزة رقم 5 بعمل 2 عمود. بعمل عمود، الغرزة اللي بعدها تاني عمود، الغرزة رقم 3 تالت عمود، في الغرزة رقم 4 بعمل عمود، وفي الغرزة رقم 5 بعمل 2 عمود، وهكذا لآخر السطر. وبكمل على نفس النظام لحد آخر السطر. بعمل الغرزة الأولى عمود، التاني عمود، التالت عمود، الرابع عمود. في الغرزة رقم 5 بعمل تزايد 2 عمود، بخلص. أنا هنا وصلت لآخر غرزة، بعمل 2 تزايد في آخر غرزة، الغرزة رقم 5 بعمل 2 عمود. بقفل السطر في أول عمود أنا بدأته،
وبقفل بغرزة منزلقة. كده عملنا الدور رقم 1 2 3 4 5 6. ده الدور رقم 6. هبتدي في السطر رقم 7 أو الدور رقم 7. هبتدي أعمل سلاسل الارتفاع، وببتدي أدخل في كل غرزة بعمود. في الغرزة رقم 5 هبتدي أعمل الغرزة رقم 6 عفوا. في الغرزة رقم 6 هبتدي أعمل تزايد. يبقى ده السطر رقم 7 بعمل التزايد في الغرزة رقم 6. بسم الله الرحمن الرحيم. بعمل 3 سلاسل ارتفاع، وببتدي أعمل في كل غرزة عمود. كده في الغرزة التانية عملت عمود. في الغرزة رقم 3 هعمل عمود. في الغرزة رقم 4 ابتدي أعمل عمود. في الغرزة رقم 5 بعمل عمود. في الغرزة رقم 6 بعمل تزايد 2 عمود. ابتدي أعمل عمود في كل غرزة. 1 2 3 4 5 6. رقم 6 ببتدي أعمل تزايد 2 عمود، وهكذا بكمل لآخر السطر. بعمل عمود 5 أعمدة، وفي الغرزة رقم 6 بعمل التزايد. هخلص وارجع لكم. هنا وصلت الغرزة رقم 6 وابتدي أعمل فيها تزايد 2 عمود. وهقفل الدايرة بتاعتي في أول عمود أنا بدأته، بتجاهل ال3 سلاسل ارتفاع وبقفل بمنزلقة. تعالوا نراجع شغلنا كده مع بعض. أول حاجة عملنا في أول دايرة أو في أول سطر عملنا 12 عمود. بعد كده عملنا تزايد في كل غرزة، عملنا 2 عمود، بقى عندنا 24 عمود. السطر رقم 3 عملنا عمود تزايد، بقى عندنا 36 عمود. في السطر رقم 4 التزايد كان في الغرزة رقم 3، بقى عندنا 48 عمود. في السطر رقم 5 التزايد كان في الغرزة رقم 4. لو عدينا عدد الأعمدة هنلاقيها 60 عمود. السطر رقم 6 عملنا تزايد في الغرزة رقم 5، لو عدينا الأعمدة هنلاقيها 72 عمود. السطر رقم 7 عملنا تزايد في الغرزة رقم 6، لو عدينا عدد الأعمدة هنلاقيها 84 عمود. يبقى كل سطر بزود 12 غرزة. تعالوا كده نبدأ في السطر رقم 8. وانا حابة الكوستر بتاعي يبقى بحجمه، هعمل 8. ده يعتبر آخر سطر في الدايرة. تعالوا كده هبتدي أعمل 3 سلاسل ارتفاع. 3 وهبتدي التزايد في الغرزة رقم 7. يبقى في السطر رقم 8 التزايد هيكون في الغرزة رقم 7. ابتدي بدخل بعمل أول عمود. في الغرزة رقم 2 بعمل عمود. في الغرزة رقم 3 بعمل عمود. في الغرزة رقم 4 بعمل عمود. في الغرزة رقم 5 بعمل عمود. في الغرزة رقم 6 هعمل عمود. هنا وصلت الغرزة رقم 7 هبتدي أعمل 2 عمود. يبقى التزايد عندي بيبقى في الغرزة رقم 7. ده بالنسبة للدور رقم
8. يبقى التزايد هيكون في الغرزة رقم 7. بعمل عمود، أول غرزة، تاني غرزة عمود، وفي تالت غرزة بعمل عمود، غرزة رقم 4 عمود، في الغرزة رقم 5 بعمل عمود، رقم 6 بعمل عمود، في الغرزة رقم 7 بعمل 2 عمود، وهكذا لحد ما بخلص آخر الدور عندي أو آخر السطر. كده هخلص ونرجع نشوف مع بعض آخر غرزة. أنا هنا وصلت لآخر غرزة بعمل فيها 2 عمود، وابتدي أقفل السطر بتاعي في ارتفاع أول عمود أنا عملته بغرزة منزلقة. أنا كده بالنسبة لي حجم الكوستر كده معقول، تكبريه أو تصغريه براحتك، بس أنا كده هكتفي بال8 أسطر. وتعالوا هنشوف مع بعض هنكمل ازاي. تعالوا كده نكمل مع بعض. هنعمل ديل السمكة. طبعا بعد ما قفلنا الدايرة احنا مش بنقطع الخيط، بنكمل بنفس الخيط. تمام. تعالوا كده، بسم الله الرحمن الرحيم. كل اللي هنعمله ان احنا هنرتفع 3 سلاسل، 2 3، وهنبتدي نعمل 16 عمود في كل غرزة عمود، وبنحسب السلسلة برضو بنعتبرها عمود. يبقى كده العمود رقم 3، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ادي 16 عمود. بعد كويس وبتأكد من العدد، وبعد بما فيهم السلسلة زي ما قلنا، سلسلة الارتفاع. 16. ببتدي ارتفع 3 سلاسل، بلف الشغل وبدخل في أول غرزة، وبدخل في تاني غرزة، وبسحب الخيط واطلع من الغرزتين. عشان كده أنا هبتدي أعمل أول تناقص، وبدخل في كل غرزة بعد كده ايه بعمود. ادي كده 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ادي 12 13 واخر غرزتين بدخل فيهم وهبتدي اعمل تناقص. ده تاني تناقص معايا في السطر ده، واسحب الخيط وبطلع من الغرزتين. وكده أصبح عندي 14 عمود. خلينا نعدهم نتأكد بما فيهم السلسلة. 1 2 3 14. برتفع 3 سلاسل وبلف الشغل، وببتدي أعمل تناقص في أول غرزتين، بدخل فيهم كده وبطلع منهم،
وببتدي اعمل عمود، وببتدي ادخل العمود في الغرزة اللي بعدها. ادي 3 4 5 6 7 8 ادي 9 10 11 وبنبتدي ندخل في اخر غرزتين هنعمل تناقص، بطلع من الحلقتين وادي كده 12 عمود. يبقى في السطر الاول عملنا 16، السطر التاني هيبقوا 14، السطر رقم 3 هيبقى 12. برتفع 3 سلاسل وبلف الشغل، وهبتدي اعمل تناقص في اول غرزتين، بدخل وبطلع منهم وببتدي اعمل عمود. ادي 3 4 5 6 7 8 9 واخر غرزتين هبتدي اعمل فيهم تناقص، بطلع من الغرزتين كده. كده عندي في السطر رقم 1 2 3 4 عندي 10 أعمدة. برتفع 3 سلاسل وبلف الشغل، وهبتدي تناقص في أول غرزتين. عملنا التناقص، نبتدي ندخل في كل غرزة ونعمل عمود. 3 كده 4 5 6 7 واخر غرزتين هبتدي ادخل اعمل تناقص. كده بقت عندي 8 غرز. برتفع 3 سلاسل، لف الشغل، وببتدي اعمل تناقص في اول غرزتين. كده عملنا اول تناقص، وببتدي ادخل عمود في السلسلة اللي بعدها. 4 ادي 5 واخر غرزتين بعمل فيهم تناقص. كده عندي 6 غرز برتفع او 6 اعمدة. برتفع 3 سلاسل وبلف الشغل، وببتدي اعمل تناقص في اول غرزتين. بطلع من الغرزتين وبعمل اول او تاني عمود كده. ادي 3. ابتدي اعمل تناقص في اخر غرزة، بدخل في الغرزتين، وكده عملت تاني تناقص. برتفع 3 سلاسل، بلف الشغل، وببتدي ادخل في الغرز. مش هعمل اي تناقص في الراوند ده. كده عندي 4 غرز زي ما احنا كده شايفين. ده كده عملنا كام سطر؟ ادي اول سطر عملنا 16 عمود، السطر اللي بعده 14، السطر اللي بعده كان 12، اللي بعده 10 8 6 4. وبعد كده برضو السطر اللي بعده كررنا تاني 4. يبقى عندي إجمالي عدد الأسطر 1 2 3 4 5 6 7 8 اللي للديل، ده ديل السمكة. طبعا الدايرة احنا عملنا 8 أسطر أو 8 أدوار.
كل اللي احنا هنعمله دلوقتي ان احنا هنرتفع عدد من السلاسل: 2 3 4 5 6 7 8. هلف الشغل وهرتفع كمان سلسلة وهدخل في اللي بعدها ابتدي اعمل غرز حشو. ادي 1 2 3 4 5 6 7 7. ادي 8 وببتدي اقفل بمنزلقة في الغرزة كده. قفلنا. كل اللي هعمله هرتفع دلوقتي 8 سلاسل: 2 3 4 5 6 7 8. وهرتفع سلسلة الارتفاع وهدخل في اللي بعدها وابتدي اعمل اول غرزة حشو: 2 3 4. ادي 5 6 7. ادي 8 وبقفل في اخر غرزة بمنزلقة. هنبتدي نقطع الخيط وهنجيب الخيط اللي احنا هنزين بيه جسم السمكة. انا كده هجيب الخيط اللي انا هزين بيه. تمام. ادي قطعنا الخيط ده بنخبيه كده وسط الغرز. طب كده ننضف الخيط ده الاول. وهنبتدي نخبي الخيط كده ونمكنه كويس وسط الغرز لحد ما ننهيه. خلاص كده احنا خبينا الخيط بتاعنا. هبتدي اجيب اللون اللي انا هزين بيه جسم الكوستر او المفرش اللي معانا. احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ احنا محتاجين نحدد بق السمكة. بنجيب الماركر بالتقريب في النص كده، هيبقى هنا تقريبا، يعني تقريبا هنا كده. كل اللي هنعمله دلوقتي ان احنا هنعمل ايه، هنجيب الخيط وهنبتدي من السطر. خلينا نعد كده بتاع الديل: 1 2 3 4 5 6. في السطر السادس هنبتدي ندخل هنا كده وناخد الخيط، نسحب الخيط كده عشان هنبتدي نعمل غرز حشو. نبتدي نقفل كده وهنبتدي ندخل بغرز حشو. بنجيب طرف الخيط كده ونشتغل عليه، ندخل هنا كده وبنبتدي نعمل غرز حشو. كل غرزة بتقابلني بشتغل فيها غرزة حشو.
في الغرزة اللي فوق هنا هبتدي اعمل 3 غرز حشو طبعا عشان الدوران. 2 ادي 3 في نفس الغرزة، وبكمل غرز حشو في باقي كل غرزة غرزة. في الغرزة اللي فوق هنا ببتدي اعمل 3 غرز حشو في نفس المكان عشان الدوران. بعد كده ببتدي ادخل في كل غرزة بغرزة حشو. لحد كده ما وصلت لنفس النقطة اللي انا بدأت منها في الاتجاه التاني. كده انا ابتديت في اول فستونات هنبتدي نعمل اول غرزة حشو، واللي بعدها غرزة نص عمود، وبعدين غرزة عمود بلفة، وبعدين عمود بلفتين، وكمان عمود بلفتين تاني في نفس المكان. وهبتدي بصوا كده هسيب هنا وهدخل هنا كده، وهبتدي اعمل غرزة حشو، بعد كده نص عمود، بعد كده عمود بلفة، عمود بلفة، بعد كده بعمل 2 عمود، عمود بلفتين، 2 عمود بلفتين، ادي 1 عمود بلفتين، ادي 2 عمود بلفتين. هبتدي اسيب واحدة وادخل هنا في بغرزة حشو، وبعمل نص عمود، عمود بلفة، عمود بلفتين، عمود بلفتين. كده عملنا فستونات. تعالوا كده في اللي بعدها بندخل هنا، نسيب طبعا ده وندخل هنا، نبتدي نعمل غرزة حشو، نص عمود، عمود بلفة، عمود بلفتين، وعمود بلفتين تاني كمان، عمود بلفتين كمان،
وبدخل بسيب 1 2 3 وبدخل في الغرزة الرابعة وبعمل غرزة حشو، غرزة نص عمود، عمود بلفة، عمود بلفتين، بطلع من حلقتين، عمود بلفتين كمان، وبسيب 1 2 3 وبدخل في الغرزة الرابعة وحشو، 1 2 3 في الرابعة بدخل حشو، وابتدي اكرر نص عمود، عمود بلفة، عمودين بلفتين، عمود بلفة، عمود بلفتين، وعمود بلفتين كمان، وهكذا لحد ما بوصل لبق السمكة. بسيب 1 2 3 وبدخل في الغرزة رقم 4، اعمل حشو وبكرر وببتدي اكرر نفس الفستونات. تعالوا كده ونشوف مع بعض. نص عمود، عمود بلفة، عمود بلفتين، عمود بلفتين كمان، بسيب 1 2 3 وبدخل في الغرزة رقم 4، بعمل حشو، وهكذا. وصلنا لاخر واحدة، 1 2 3 4، بقفل في الغرزة رقم 4 بغرزة حشو، وهبتدي ارتفع 1 2 3 4 5 6 7 غرز، 7 سلاسل كده. انا هبتدي اعمل بق السمكة، هبتدي اعمل ارتفاع عشان غرزة الحشو، وبدخل بعمل في كل غرزة غرزة حشو. ادي 1 2 3 4 5 6 ادي 7 غرز حشو، وبقفل هنا كده بغرزة منزلقة. كده عملنا اول بق السمكة، اول جزء منه. هبتدي ارتفع، احنا هنا ارتفعنا 7 سلاسل، تحت ارتفع 9 سلاسل. ادي 1، هنرتفع 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وبعمل سلسلة ارتفاع، وببتدي ادخل في الغرز دي بغرز حشو. ادي 2 ادي 3
4 5 6 7 8. ادي رقم 9. وببتدي اقفل في الغرزة دي كده ايه بمنزلقة. ببتدي اعمل اول غرزة حشو في اللي بعدها كده. كده عملنا بق السمكة. هيظبط اكتر بعد ما نخلص كده، هنشوفه مع بعض كده. تعالوا كده نكمل الفستانات بتاعتنا. ادي عملنا غرزة حشو، غرزة نص عمود، وبعدين غرزة عمود بلفة، بعدين عمود بلفتين، عمود بلفتين كمان، وبعد كده بفوت 1 2 3. وفي الغرزة الرابعة بقفل بغرزة حشو، بكرر نفس اللي انا عملته. ادي نص عمود، وبعدين بعمل غرزة عمود بلفة، عمود بلفتين، عمود بلفتين كمان، بسيب 1 2 3 4. بفوت 3 غرز، وفي الغرزة الرابعة بقفل بحشو، وببتدي اكرر نفس اللي انا عملته. نص عمود، عمود بلفة، عمودين بلفتين، وفوت افوت 3 غرز، واقفل في الغرزة الرابعة. بكمل على نفس النمط ده لحد ما بخلص جسم السمكة. اخلص ونيجي نشوف مع بعض احنا عملنا ايه. انا كده خلاص بعمل في اخر واحدة، ببتدي كده اقفلها، وهبتدي اعمل الكام غرزة دول غرز حشو. وبقفل في اول غرزة حشو بمنزلقة كده، وبقطع الخيط. وانا كده ايه خلصنا السمكة بتاعتنا. هنبتدي بس ننضف الخيط ده ونزين العين بتاعتها. هننضف بقى ايه الخيط بتاعنا. بدخل كده وسط الغرز بإبرة التنظيف الستانلس يفضل يعني، وببتدي ادخل الخيط هنا كده، وببتدي اسحب الخيط كده كويس، وبقص باقي الخيط كده. احنا تمام. ادي السمكة معانا. مفرش او كوستر تكبري شوية او كده. كل اللي هنعمله دلوقتي ان احنا هنعمل العين هنا. هنجيب خيط اسود، هقول لكم في اخر الحلقة في اخر الفيديو هو اخد بالظبط قد ايه خيط. هو كل اللي هنعمله دلوقتي هنجيب جزء كده من الخيط الاسود في ابرة التنظيف، وبنبتدي نحدد مكان العين. وليكن هنا كده مثلا في السطر رقم كام ده، 1 2 3 4، في السطر رقم 5 مثلا. هنبتدي نجيب الإبرة كده من ورا، وهنبتدي نطلع كده وبندخل هنا. طبعا انت عايزة العين تبقى خفيفة او كثيفة زي ما تحبي. ببتدي ادخل كده لحد ما بعمل شكل العين. اهو لو انت عايزة اكبر من كده ماشي.
كده احنا عملنا عين السمكة. طبعا بنجيب قماشة وبنفردها على الجسم المفرش او الكوستر، وبنكويه كده عشان الديل ده يفرد معانا. بس كده. لو حابة تعملي هنا بق بالاحمر، بس انا عاجبني شكله كده. هكويه وهرجع اوريلكم. ادي المفرش بتاعنا اهو، هنوزنه مع بعض. ادي بالظبط هو عامل 20 جرام بالظبط خيط، يعني ما خدش حاجه. زي ما احنا شايفين كده انا كويته. كل اللي انا عملته ان انا جبت قماشه تكون قطن، طرحه قطن عندك او اي حاجه، وبتغطي كده وبتبتدي بالمكوه تمشي عليها بدرجه حراره تكون قليله. بس دي طريقه كده المكوه زي ما احنا شايفين كده. يا رب يكون الفيديو واضح وعجبكم. ما تنسوش لايك للفيديو واشتراك في القناة، ولو عندكم اي سؤال سيبولي في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.